السلام عليكم. بعض التمارين او بعض les questions كيعطيونا نحسبوا فحال هاد l'expression هادي. Donc C est égal à moins entre parenthèses 60 sur 101 moins 56 sur 99 moins les crochets هنا 82 sur 101 moins les parenthèses 43 sur 80, 99 moins 50 sur 101. Donc هاد l'expression هادي كنلاحظوا فيها la soustraction. Donc هنا كنلاحظوا بان كاينه la soustraction عندنا هنا وهنا وهنا، و normalement ملي كيكون عندنا les parenthèses, il y a deux méthodes: يا اما نحسب les entre parenthèses، بحال مثلا هاد 101 وهاد 99 غنوحدوا المقام بيناتهم، وفي هاد الحاله هادي le dénominateur commun باش نحددوه راه ماشي صعيب، وانما الحساب كيكون كبير شي شويه. يعني غنمشيو نضربو 101 fois 99 اللي غتعطينا 9999، وهذا راه عدد كبير، حيتاش عاود هاد 60 هادي خصنا نضربوها في 99 وحنا ماشي. Alors هنا خصنا نغوماركي واحد الحاجه، هو ان الا لاحظنا هنايا عندنا هاد dénominateur 101 وهنا 101 وهنا 101، يعني déjà عندنا dénominateur commun، déjà المقام واحد. ولكن المشكل اللي كاين ما نقدرش نحسب هادو مع بعضياتهم. علاش؟ لان كل وحده عندنا في les parenthèses وكل وحده كاينه في كروشي ديالها. Alors donc premièrement شنو غنمشيو نعملو؟ غنحيدو هاد les parenthèses. Alors باش نحيد les parenthèses كنشوف جوج الحاجات: يا اما كتكون مسبوقه بناقص وديك الساعه كنشونجيو le signe، يا اما كتكون مسبوقه بالزائد وديك الساعه ما كنحيدو les parenthèses، ما كنشونجي حتى شي حاجه. Alors donc هنا عندنا les parenthèses précédées par le moins, alors هادشي اللي لداخل غيتبدل le signe ديالو، c'est-à-dire moins 60 sur 101 plus 56 sur 99. هنا عندنا les crochets وعندنا les parenthèses. Donc premièrement غنحيدو les parenthèses les intérieures، هادو اللي كاين لداخل. Donc هاديك les crochets يمكن نرجعوهم دابا les parenthèses. Alors 92 sur 101 moins، وهنايا puisque les parenthèses précédées par le moins, alors غنبدل le signe اللي عندنا هنا، اللي هي 43 sur 99 plus 50 sur 101. باقي لنا هاد les parenthèses، donc باقي خصنا في l'étape الثانيه نزيدو نحيدو les parenthèses. Donc هنا moins 60 moins sur 101 plus 56 sur 99 moins 92 sur 101. هاد le moins هذا عاد يولي عندنا plus, donc plus 43 sur 99، وهاد le plus غيولي عندنا moins, moins 50 sur 101. Donc هنايا كنلاحظ بان حيدنا les parenthèses، دابا يمكن لي نحسب هاد les fractions اللي عندنا هنا اللي عندهم le même dénominateur. Alors C est égal à moins 60 moins 92 moins 50, le tout sur 101. صافي، donc حسبنا هذا مع هذا مع هذا، وهنا بقات لنا plus 56 plus 43 sur 99. Alors هنا نحسبو moins 60 moins 92 moins 50 كتعطينا هي moins 202 sur 101 plus هنا 56 plus 43 est égal à 99 sur 99. Donc هنا كنلاحظ 202 sur 101 هي 2, donc moins 2, plus هنا 89 sur 4, 99 sur 99 هي plus 1. Alors C est égal à moins 2 plus 1 اللي هي moins 1. وهكذا كنكونوا حسبنا هاد l'expression اللي عندنا هنا. Alors هنا خليت لكم واحد l'expression واحده اخرى، اللي يجاوب عليها يحط ليا شحال le résultat. ما تنساش تشارك هاد الفيديو مع صحابك باش تعم الفائده.